النهارده بقى هنعمل القطايف. النهارده هنعمل قطايف بس هنعملها حادقه بقى مش حلوه. النهارده انا جايبه زي نص كيلو قطايف، وجايبه كمان صدق وبسطرمه، وجايبه طماطم وجبنه موتزاريلا وجبنه شيدر وفلفل كوبي. طبعا الطماطم كل حاجه انا مقطعاها، الصدوق مقطعه حتت صغيره والبسطرمه والطماطم برضك انا مقطعه حتت صغيره ومطلعه قلبها، يعني ما يبقاش فيها البذر ولا الميه بتاعتها. والفلفل الكوبي نفس الحكايه، منضفاه ومقطعاه. تعالوا بقى نشوفوا هنعمل اول حاجه ايه في القطايف النهارده. يلا بينا، يلا. حاجه هنزل بحته زبده صغيره كده اسيحها، وبعد كده حبايبي هنزل بالصدق والبسطرمه الاتنين هشوحهم مع بعض. احط لهم حبه فلفل اسمر، وبلاش احط ملح عشان البسطرمه حادقه بطبيعتها، فعشان ما تحدقليش الخلطه. هنزل بقى زي ما قلت لكم حبه فلفل اسمر مش كتير يعني. الصدوق يا حبايبي والبسطرمه هنا جهزوا بقى. احنا بقى هنبتدوا ايه؟ هنبتدوا نحشو. بصوا انا جبت القطايف اهي، هاخد واحدتين بالعدد وحته بسطرمه. هنزل طماطمتين بردك كده، تمام. حتى جبنه موتزاريلا، جبنه شيدر. هنزل بردك فلفل وكده يا قلبي. بصي اهو، هبتدي بقى ايه؟ اقفل. وتيجي بقى على الحروف يا قلبي، نمشي الشوكة كده على الحرف، تدي منظر حلو للقطايفايه. بقى صينية دهناها زبدة، عشان انا حبايبي هعملها في الفرن كده في الشواية، هدهنها من فوق ومن تحت بس، واحطها تحت الشواية. حطوا بردك واحدتين كده حبايبي، وهنزل طماطمتين، حتتين جبنة شيدر، على حتتين موتزاريلا، على حتتين فلفل بس كده، واقفلها. عايزه اقول لكم بتبقى طعمها تحفه تحفه تحفه. اهو هجيب بقى يا قلبي بردك الشوكه. بعد يا قلبي بقى ما تخلصي الكميه كلها، هتدهني بردك الوش بالزبده قبل ما تدخليها الفرن، وتدخليها في الفرن على درجه 180 لغايه ما تلاقيها احمرت يا حبيبتي. طلعيها وكده. بصوا الجمال بقى القطايف، عايزه اقول لكم لسه طالعه حالا من الفرن، تحفه تحفه تحفه. الف هنا وشفا ليكوا حبيبي.